بعلم غفران، واغفر لنا كما نحن نغفر لمن أخطأ وأساء إلينا. قد أهلي ما بيسبوني، خبرتكم كنت عايشة مع أفقر الفقراء، وبدها تتجوز يلي كانت بنتي، بعتنا لها 10000 دولار وقتها، كلنا ما معنا، لمينا وحضرت عرس أنا free will، وبعثت لها مصاري، اشتريت عقد الماس وتجهزت ثياب، وبعدين أخذت بدها إياه من البيت اللي أنا فيه هلا. قلت لها بيجي على العرس، قالت لي ما بدنا شرايط على العرس. جيت على لبنان بعثت لها كتاب، بعثت لها زهور، تلفنت ما بريد تحكينا وما بدنا منك شيء، انت مرة زينة وهيك وهيك وهيك. واخوة اثنين بامريكا هيك عملوا فيي. بس لما شافوا مين عم بيفوت على هالبيت ومين عند هالمرة تعجبوا انه ساعات صاروا يحترموني لانه فلان. ووقت عرفوا اني طلعت مع معمر القذافي وكيف تصورت وطلع، صرت هي انت اذا كنت مع هالشخصيات، واللي كلها شخصيات مخصيه، ما بكبر انا فيهم ابدا. انا فت من باب المطبخ، فت اول بيت اطبخ لبندر بن سلطان ومرته، هي الوحيدة اللي كرمت. بس بشكرها، اذا معي تاكل واشرب بروح من هاي في الفيصل، شو ما بدي، هي وجوزها. وأجمل الكتب بخط إيدي معه. ما بنساك يا بندر أبدا، لا أنت ولا مرتك، بيجي مشي لعندكم. بس قديش فت على قصور وعلى بيوت وعلى ملوك وهيك، مين كرم؟ اسألوا نازك الحريري كيف كرمت مريم نور. اسألوا سعد شو كان بيي يقول له عن هالمرة، يقول له كل الفاكسات كبوا، بس فاكس مريم نور جيبه. شو عملت يا سعد؟ صرت دعس. شيلوا تلفزيون المستقبل، ما في مستقبل. الآن هو الزمان والمكان. اللي بيسبك واللي بيحبك واللي هيك ضحية الجهل. ما فيني اتعامل مع حدا. أيها الحق، لم تترك لي صديق. بقعد ببيتي بكتب.